السلام عليكم متابعيني، تحياتي لكم. اليوم جيناكم فيديو شي ناهي، جولة، والجولة منو قادها؟ بسام. وراح اشوفكم احلى اجواء ومناظر وحضارة في تاريخ العريق بمدينة دمشق. تحياتي لكم وشوف الفيديو. باب توما وفيروز. الله، اصبر اصبر ناخذ لقطات. هاي جولة الصبح متابعين باب تومكن. هاي sponge roll. يعني شيء ناهي، هاي كلها باب توما، عندنا باب توما. شوفوا لي هالمنظر ما احلاه يا شباب. جبل الله، شوف الحارات القديمة كانت. شنو رايك؟ اقتل حالي. لا. ارتكب حالي جريمه. لا تقتل حالك، بكره اخذك العراق. حسب الله. شوفي شوفي الكرواسون الاميرية هاي. وين وصلت بس مو طبعا هاي الزاوية انا اللي اعشقها، هاي زاوية اجمل زاوية. صرنا بالورد. يا بالورود. بدك تصور الصورة. يعني هون تمر بالاميرية او باب توما. كثير في مصورين يطلبون منك، كل من ماسك كاميرا تعال صورك صورة فوتوغراف. هذا الشباب الحلو، الشباب الحلو شلون؟ هذا مدخل ضيق عندنا هون. شوف هذا المدخل، شوف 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 شلون اول الهندسة المعمارية كلها خشب وهيز. عم اقول لك انه عم اقول لك صورة ما فيها حساب على قلبي والله، بس صورة. شوف هنا في كفر 0 30 ولا ما في؟ 0 30 هون زيتي بس. هون ميداليات. زيتي بس؟ ايش هو يعني شلون كموديل؟ زيتي كنارة ذهبي. ايش قد سعره؟ والله شيء حلو هذا. تجي هين ما تمل، تحس عمرك يصغر بدل ما يكبر. نعم. طبعا هاي كافيه من موجودة هنا. هون نفسية تصير مليون. هيدي واقف بمس. هاي بوظة إيطالية. هون مو بس بوظة، بوظة إيطالية. ها وده. طبعا هذا باب شرقي، هاي بعد الإضاءة الجديدة. هاي الإضاءة تحت الرصيف، هاي من جديد ركبوها دمشق القديمة، شي يجنن. طبعا المساء شي يجنن بيه.